الماركة اللي غندير اخويا هنا، بلا بغيت تراسي ميزان الكاواتشو غتعبر من هاد الماركة هادي، غتحسب شحال عندك من درجه. انا عندي 8 درجات، هاد 8 درجات غيعطوني مثلا انايا مترو و30 ولا مترو و40، داكشي اللي عطاوني غنضربهم في الحساب ديالهم. ها هما غنطراسي ميزان الكاواتشو وغنديهم direct ليها. هذا هو ال traçage ديال ميزان الكاواتشو. اول شيء في الدروج هو كتعبر انت العلو، هو اللي كيعطيك شحال عندك من درجه، ولكن انت شحال عندك من درجه، شحال بغيت دير فيهم؟ واش بغيت دير فيهم نتايا 15 ولا بغيت دير فيهم 16 ولا دير فيهم 17؟ واش عندك نتايا اخويا؟ واش عندك 20 درجه؟ واش عندك 20؟ واش عندك 17؟ واش عندك 18؟ انت شحال عندك من درجه؟ عاد كتعبر هذا العرض، عاد كتعبر المساحة ديال الدروج شحال عندك فيها. مثلا انا هنا خصني ندير 10 درجات، غادي نقص فيهم. بحال دابا انا عندي هنايا 8، بغيت ندير انا 10، غنقص فيهم. ولكن اقصى شي حاجة في الدروج هي 25 سنتي.